السلام عليكم زبوناتنا. عندك مناسبة، عندك طلعة، عندك تخرج، وحابة تغيرين لون عيونك بعدسات ما بيها كل تحسس، عدسات سنوية ألوانها طبيعية، مو مثل هاي العدسات اللي توسع العين وتطلع العين اللي برا عبالك زومبي. عدسات مرسي باريس، طبعا هاي عدسات طبية سنوية، ألوانها كلها طبيعية، ألوانها فشي خرافي. مع ألوانها طبعا، وسعرها السابق كان 25,000، حاليا بيها عرض. طبعا وهاي الوجبة الثانية صار أوفرها، وبيها عدة ألوان. باعوا جمال العدسات، تلبسيها يوم كامل ما بيها كل تحسس. مرسي باريس. باعوا للألوان، طبعا مو كل الألوان راح تنعرض بالفيديو، بس هي لون أحلى من لون. تقدرين بالبيت تغيرين لون العدسات حتى زوجك ما ياخذ عليك مرة ثانية. تحياتي لكم، سمير أبو فاطمة، cosmetic عيون الصبا، بغداد الشعلة، سوق النصر.